السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نكمل معكم تتمة السلسلة ديال النهايات تاع. السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم السلسلة اللي كنت عاطيكم ديال 100 نهاية، غنحاول نكملوها. تصنتو كنا وصلنا في النهاية رقم 48. اش كتقول؟ هاي كتقول لك الليميت ياك تاع القيمة المطلقة تاع اكس، كتقول لسلا فيني تاع ناقص 2 اكس وكاري ناقص 2 جذر اكس. هادي انا غنحاول نشرحها لكم بواحد الطريقه. تصنتو قبل ما نشرحها لكم تصنتو ركزوا معايا واحد القاعده. تصنتو اش كتقول هاد القاعده؟ هي اللي غنطبقوها هنا، نكتبها لكم هنا. كتقول لكل، كتقول مثلا ليكن بي ينتمي الى ا، بي عنصر من ا. متفقين؟ اش كتقول هاد القاعده؟ كتقول بلي لكل ا ينتمي الى ا اطوال بلس عندنا ما يلي بي جذر بي جذر مربع بي على ا، هذه يعطي ان جذر هذا كتساوي جذر مربع بي على ا او كار. كاين اللي بغا يفهمش هذا، عندك جذر بي على ا بغيتي تدخل فيها الجذر وبغيتي تدخل فيها الاس 2. الا بغيتي تدخل الجذر والاس 2 خاص يكون خاص يكون بوزيتيف، خاصها تكون موجبه ضروري. خاص يكون التعبير هذا اللي التعبير خاص يكون موجب باش تدخل لي الجذر مربع والاو كاري. متفقين؟ شوف هاي كينتمي ار طوال بلس ار طوال. لاش؟ لحقاش عندنا في المقام شنو هي ار اطوال؟ ار نجمه معناه ان هي ار محرومه من الصفر، معناه ان هي ار محرومه من الصفر. متفقين؟ هادي اش كتساوي؟ هادي غتعطيك جذر بي على جذر ا او كاري. اش غادي تساوي؟ هي جذر بي هي جذر مربع كبير تاع بي على او كاري. ماداك تحدى بوالو، عندك جذر قاعدة جذر ا على جذر بي، هاي جذر كبير تاع ا على بي، هي اللي درنا. متفقين؟ دابا نحاول نسحب السبورة باش نوصيكم واحد القاعدة أخرى عاوتاني. كتقول لكل ا كينتمي ا طوال موان عندنا جذر بي على ا كيساوي ناقص جذر كبير تاع بي على او كار. انا غنشرح لكم. صدقوا لي دابا عندكم جذر بي على ا. دابا هاد ا مسكينه بغيتي تدخل لها الجذر والاو كاري. اش قلت لكم الا بغينا ندخلو الجذر والاو كاري خاصها تكون موجبه. هنا في هاد الحاله كي ندير عندك ار طوال موان يعني ا سالبه، عندنا ا سالبه. متفقين؟ هاي عندنا ا كتنتمي ا طوال موان يعني ان ا سالبه اصغر من الصفر. غندير يعني اصغر قطعا. متفقين؟ وانت دابا كي بغيتي الا بغيتي تدخل الجذر والاو كاري كي خصها تكون خاصها تكون موجبه. الا بغينا ندخلو الجذر والاو كاري خاصها تكون موجبه. متى كتكون موجبه؟ اي ناقص اكبر من الصفر. فاهمين لحد معايا؟ ما درت والو، ضربت ناقص وقلبت قوس. صنتو نعطيو مثال. عطينا كتساوي ناقص 5 مثلا بغيتي تكون موجب، بغيتي انا تكون بوزيتيف. اش خصني ندير؟ غنضرب في ناقص، هي ناقص كتساوي ناقص 5 هي 5. متفقين؟
نعطيو مثال اخر تصنتو كتساوي مثلا ناقص 7. تصنتو سمحوا لي كتسمحوا لي الخطأ هادي كتساوي ناقص 5. انا بغيت ارد موجبه، بغيت 5 بغيت ترد بوزيتيف، غنضرب في الناقص باش ترد بوزيتيف. هاد ناقص 7 بغيت ترد انا بوزيتيف، غنردها كيف داير غنردها؟ غنضربها في ناقص باش تردها موجب ولا لا؟ عندك شي حاجه سالبه بغيتي تردها موجبه غنضربها في ناقص. متفقين؟ عندكم شي حاجه سالبه وبغيتي تردها موجبه غتضربوا في ناقص. متفقين؟ اذا هادي اش كتساوي؟ عندك سالبه بغيتي تردها موجبه، فاش غتضرب هادي؟ قلنا ناقص، قلنا تولي ناقص ها هي. متفقين؟ واش غندير بحكا جذر بي على ناقص واش هادي دابا داخله لكم بالله هادي هي هادي؟ لا. اذا انا اش خصني نضرب؟ خاصني نضرب البسط في والمقام في ناقص، خاصني نضرب البسط في ناقص والمقام في ناقص، خاصني نضرب البسط في ناقص والمقام في ناقص. متفقين؟ دابا كي ولات هاد ناقص ها هي موجبه. متفقين؟ بما انها ولات موجبه نقدر ندخل لها الجذر المربع والاس 2، يعني اش غتولي جذر بي على غادا تولي ناقص جذر مربع بي على علاش دابا هادي علاش على جذر المربع ناقص او كاري. درت والو، دخلت جذر ودخلت او كاري. متفقين هاد معايا فهادي ولا لا؟ متفقين. هاد او كاري غندخلو لداخل شتولي؟ غتولي جذر مربع بي ناقص جذر مربع بي على جذر مربع ناقص الكل او كاري، حقاش هاد او كاري محسوب على الناقص وعلى بحكا. هادي شحال هادي؟ هي ناقص جذر مربع بي على جذر مربع او كاري، هي ناقص جذر مربع كبير تاع بي على واللي هي تاع بي على او كاري واللي هي هادو. عافاكم قواعد بغيتكم تضبطوهم، هادو قواعد كتستغلوهم في النهايات بغيتكم تضبطوهم هادو. متفقين؟ دابا مسح دابا السبوره باش نحاول نشرح لكم كيفاش غنديرو تنحسبو هاد النهاية. دابا حنا اش عندنا؟ لا ليميت تاع القيمه المطلقه تاع اكس تفول بلس لافين. هادشي كنقصد بها معناه ان لا ليميت هادي راه هي لا ليميت حيث اكس تفول بلس لافين ولا ليميت حيث اكس تؤول الى موان لانفيني. علاش؟ لحقاش القيمه المطلقه دائما موجبه، ما بداخلها قد يكون موجب وقد يكون سالب. اذا كان اكس موجب، اذا كان اللي داخل فيها اكس موجب اكس يؤول بلس لانفيني، ولا كان اللي داخل فيها سالب اكس يؤول موان لانفيني. متفقين؟ تاع اش؟ تاع ناقص 2 اكس كاري ناقص 2 جذر اكس. هاد ناقص 2 اكس كاري ناقص 2 جذر اكس. متفقين؟ مثلا عطاتكم نفس النتيجة، هادي عطات مثلا 5 وهادي 5، اوتوماتيكمون غتنتج بلي ان هادي راه كتساوي 5. مثلا عطاتك هادي موان لانفيني وهادي تا هي موان لانفيني، اوتوماتيكمون غتنتج بلي هادي غتعطيك موان لانفيني. اشنو هي هادي كتساوي موان لانفيني؟ معنى ان الليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني تاع هادي كتساوي موان لانفيني، وايضا ليميت لما اكس يؤول الى موان لانفيني تاع التعبير كيساوي موان لانفيني. تابقى نحدد معايا فهادي ولا لا؟ الى عطاتنا نفس النتائج كنستنتجو نتيجة وحدة. متفقين؟ دابا نبداو على بركة الله بالحساب. دابا تصنتو ليا غنحسبو الاولى، غنحسبو الليميت لما اكس يؤول بلس لانفيني ناقص اكس كاري ناقص 2 جذر اكس. هادي غتعوض اكس باش تعوضها بلس لانفيني، ناقص بلس لانفيني وكاري شحال؟
هاي بليس لانفيني او كاري شحال؟ هي بليس لانفيني ناقص جوج موان لانفيني. هاي سي موان لانفيني. نجي ندير بليس لانفيني شحال؟ بليس لانفيني ناقص جوج موان لانفيني. موان لانفيني موان لانفيني هي موان لانفيني. اذا غندير انا نيشان تعطيني موان لانفيني ونعلم، لان لا ليميت اكس كتقول بليس لانفيني ناقص اكس كاري تتساوي موان لانفيني، و لا ليميت تاع ناقص جوج ديال اكس تساوي حتى هي موان لانفيني لما اكس تقول بليس لانفيني. ايوا صافي هانتوما عللتوها. دابا متفقين لحد معايا في هادو ولا لا؟ متفقين لحد دابا معايا في هاد الجوج هادو ولا لا؟ متفقين. دابا كيف كتشوف عقلوا معايا فيكم، هادي عطاتني موان لانفيني، عقلوا معايا هادي عطاتني دابا موان لانفيني. غندوز دابا نحسب الاخرى. شنو هي الاخرى؟ ليميت ياك ناقص تاع اكس يؤول لموان لانفيني. انا غنشرح لكم، سمحوا لي علاش كنقول سمحوا لي هكاكم تنظروا. دابا عطاكم ليميت القيمه المطلقه تاع اكس تقول بليس لانفيني شنو هي؟ هادي معناه ان الليميت تاع اكس كتقول بليس لانفيني والليميت تاع موان اكس كتقول بليس لانفيني. وشنو هي موان اكس كتقول بليس لانفيني؟ راه هي اكس كتقول موان لانفيني. هادي كنديروها حنا ما كنديروش بحال ما كنديروش موان اكس تقول بليس لانفيني، كندير نيشان اكس كتقول موان لانفيني نيشان. هادي راه هي جوج عبارات. متفقين؟ غنحاول نمسح باش نحاول نشرح لكم هاد. هادي هي ناقص 2 اكس كاري ناقص جوج در اكس. واش كاين شي واحد فيكم اللي غيعوض؟ ملي غتعوض واش غتلقاو؟ جذر موان لانفيني. هادي تقدر تحسبها ولكن عوض هي اكس موان لانفيني. غتعطيك جذر موان لانفيني. شوف موان لانفيني او كاري بليس لانفيني. المهم هادي عرفت كي تحسبوها. جذر موان لانفيني ما كاينش في الماط. عمر الجذر ما كيكون سالب، عمر الجذر المربع ما كيكون سالب. دائما الجذر المربع يكون موجب، يكون موجب. جذر بليس لانفيني راه هي بليس لانفيني حقاش بليس لانفيني موجب، اما جذر موان لانفيني ما كايناش. متفقين؟ دابا نمسح السبوره نوريكم كي غنديرو لها. تصنتو دابا ركزوا معايا. دابا هنا شنو غنديرو؟ غتولي ليميت هاي سيدي لما اكس يؤول موان لانفيني تاع. دابا انا اش خصني ندير؟ عندي كي ندير عندي اكس نيجاتيف، يعني هاي غنستعمل هاد الحالة الثانية. متفقين؟ الوغ شنو غندير؟ غنحاول نعمل بواحد ناقص جوج، كاين العامل المشترك هو ناقص جوج. متفقين؟ واحد اكس اش غتبقى ليا؟ اكس هاد اكس كار حيد لنا اكس غتبقى اكس زائد حقاش عملت بالناقص 2 اكس جذر اكس مقسوم على اكس. انا نشرح لكم هادي كي درت. تصنتو دابا هادي درت عملت واحد الناقص هنا ولات زائد. ها هي هاد الزائد هاد اكس حداها زائد ناقص 2 اكس. هاد اكس كاري جبد منها اكس حطها في التقار. ها هي تبقى اكس. هنا ما كايناش اكس اذا نقسم على اكس. متفقين؟ اش قلت لكم؟ فهادي هي الحاله اللي عندي دابا. هي هاد الحاله عندي. شنو ندير؟ كتعطيك الليميت لما اكس يؤول موان لانفيني تاع موان دو اكس عامل اكس بلس اش. هاد الحاله هي الحاله اللي عندي. اش تولي؟ بلس موان راسين تاع اكس على اكس او كاري. فهمتوني؟ هي الحاله اللي عندي الحاله الثانيه. ونسيت القوس. متفقين؟ كتساوي ليميت اكس تقول موان لانفيني تاع ناقص اكس عامل اكس ياك ناقص زائد ناقص جذر مربع اكس طير مع الاكس كاري غتبقى واحد على اكس. يا خوتي متفقين؟ دابا كيف كتشوف هذا عطاتني واحد على اكس. متفقين؟ غنجي ندير لدينا ليميت تاع واحد على اكس شحال كتساوي هادي؟ زيرو لما اكس يؤول موان لانفيني. متفقين حد معايا في هادو ولا لا؟ متفقين؟ جذر زيرو شحال؟ زيرو. اذا غندير ليميت
حيث x ou le moins l'infini تاع x moins racine de 1 sur x est égal. شحال كتساوي هادي باش نعوضها moins l'infini moins l'infini وهادي moins زيرو هي moins l'infini. فهمتوا ولا لا؟ فقط هادي عوضتها. و هنا ندير إذن و عندي هادي ليميت تاعنا بحيث x أول الموان لانفيني تاع ناقص 2 اكس اش غتساوي؟ اكس غنعوضها بموان لانفيني مع ناقص اش غتولي؟ بلس لانفيني. دابا غنجي نعوض هادي شحال عطاتني؟ ها هي ناقص اكس هي بلس لانفيني، هاي بلس لانفيني عامل. خصني نحسب دابا خصني نحسب هاد اكس ناقص ديال واحد زائد شحال؟ هاي كتساوي موان لانفيني موان زيرو كتساوي موان لانفيني. موان لانفيني كتساوي موان لانفيني وصافي تساليتيها. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنوريكم واحد الطريقة أخرى من غير هادي. اش غنوريكم دابا؟ تصنتو بلاتي تصنتو لي عقلوا على هادشي عطاتني موان لانفيني. دابا كاين شي واحد آخر غيعمل ليا باش غيعمل غيبغي يعمل بإكس أو كاري ليميت ياك بحيث إكس أول موان لانفيني تاع اش غيبغي يعمل بناقص إكس أو كاري. غيدير عامل واحد ياك زائد جذر مربع اكس على اكس او كاري. لحقاش هاد جذر مربع اكس محتاج اكس او كاري الوغ نقسمو على اكس او كاري. دابا كيف كتشوف اكس او كاري موجب ولا سالب؟ اكس او كاري دائما موجب، واخا بيجيوه موان لانفيني دائما موجب، لحقاش شي حاجه او كاري كتحيد لك الناقص. ناقص 5 الكل او كاري هي 25. الوغ في هاد الحاله شنو عندي المقام موجب، يعني هاد الحاله هادي هاد الحالة هادي. إذا اش غتولي؟ غتولي ليميت إكس كتقول موان لانفيني تاع ناقص إكس أو كاري عامل لواحد زائد جذر مربع كبير إكس على إكس أو كاري الكل أو كاري. بحال كتقول هاد إكس أو كاري اعتبرها هي أ. متفقين؟ ونسيت القوس. غتولي ليميت إكس كتقول موان لانفيني تاع ناقص إكس أو كاري عامل واحد زائد جذر مربع إكس على إكس أس 4. القيوة إكس أو كاري أو كاري اش غتساوي؟ ليميت إكس كتقول موان لانفيني موان دو إكس كاري عامل لواحد زائد إكس غطير مع إكس أو كاري، يعني غتولي جذر مربع واحد على إكس أس 3. إوا صافي. دابا غطبق دابا القواعد باش تحسب الليميت. اش غتقول؟ غتقول لدينا ليميت إكس كتكون موان لانفيني تاع ناقص أو كاري ناقص إكس أو كاري شحال كتساوي؟ موان لانفيني أو كاري هي بحال قلتي ناقص جوج في موان لانفيني الكل أو كاري هي ناقص جوج بليس لانفيني هي موان لانفيني. غنحط الناس دي موان لانفيني. متفقين؟ وبالسهل ندير وا نجي نحسب هادي ليميت واحد على إكس أس 3 بحيث إكس أول موان لانفيني اش تساوي؟ تساوي زيرو، لحقاش واحد على موان لانفيني ديما زيرو. هاي واحد على موان لانفيني أس 3 أس فردي يعني غتولي واحد على موان لانفيني، واحد على موان لانفيني راه هي زيرو. إذا ليميت تاع هادي واحد زائد جذر مربع واحد على إكس أس 3 شحال؟ هاي المهم انا غنحاول نسهل لكم هاد الصبر باش نحاول نكمل لكم هنا. هاي ليميت واحد زائد جذر مربع واحد زائد على إكس أس 3 اش غادي تساوي؟ هي واحد زائد زيرو كتساوي واحد، لحقاش هادي زيرو. هاي متفقين؟ هادي شحال عطاتني؟ واحد، وهادي موان لانفيني موان لانفيني في واحد هي موان لانفيني، هادي موان لانفيني وهادي واحد موان لانفيني في واحد موان لانفيني. دابا كيف كتشوفوا معايا ليميت عندنا إكس أول بلس لانفيني شحال عطاتنا؟ موان لانفيني. والليميت عندنا إكس أول موان لانفيني شحال عطاتنا؟ موان لانفيني. إذا غنستنتجو أن هاد الليميت الأصلية كتساوي موان لانفيني. صافي. متفقين ولا لا؟ متفقين. غنحاول نسهلو بالسبورة باش ندوز لكم نهاية أخرى، تصنتو لي في نهاية أخرى.
النهاية رقم 49. عطاك الليميت لما إكس يؤول بلس لانفيني تاع 5 إكس أو كاري زائد إكس زائد 1 على إكس زائد جوج. هادي كتبها لكم هادي دالة جذرية وإكس يؤول ما لا نهاية. عقلوا إلا كانت دالة جذرية وإكس يؤول ما لا نهاية غتاخد أكبر أس على أكبر أس، يعني الليميت حيت إكس أول بلس لانفيني تاع 5 إكس أو كاري على إكس. إكس أو كاري غتشطب مع إكس غتبقى الليميت تاع 5 إكس لما إكس يؤول بلس لانفيني واللي هي بلس لانفيني، لحقاش 5 بلس لانفيني هي بلس لانفيني. كاين دابا كاين شي أستاذ آخر اش غيدير لها؟ غيحاول يعمل. أنا غنوريكم كيفاش غيدير التعميل. تفضلوا. غيبغي يعمل الفوق بواحد إكس، غيقول إكس عامل 5 إكس زائد 1 غتبقى في بلاصة إكس غتبقى 1 زائد وفي بلاصة الواحد كاين بوحدو بالسكين، إذا غنقسمو على إكس 1 على إكس. علاش؟ هاد هنا المقام تا هو غنعملو بإكس. ها هو إكس عامل 1 زائد جوج، الجوج دابا كاينة في السكينة بوحدها، إذا تا هي نقسمو على إكس. إكس غتشطب مع إكس غتبقى ليميت إكس يؤول بلس لانفيني 5 إكس زائد 1 زائد 1 على إكس. علاش؟ على 1 زائد جوج على إكس. دابا غيعوض هادي شحال؟ زيرو، هادي زيرو. 5 بلس لانفيني بلس لانفيني، شوفو دابا غيقول هادي كتساوي بلس لانفيني. أنا غنعلل ليكم لأن ليميت تاع 1 على إكس لما إكس يؤول بلس لانفيني اش تساوي؟ زيرو. والليميت لما إكس يؤول بلس لانفيني تاع جوج على إكس شحال؟ زيرو. زيرو زائد 1 هو 1. 5 بلس لانفيني بلس لانفيني غنقولو الليميت تاع 5 إكس تساوي بلس لانفيني لما إكس يؤول بلس لانفيني. صافي متفقين؟ كاين شي واحد آخر غيقول اجي نعمل اسدي بإكس أو كاري. كيفاش غنديرها؟ تصنتو دابا بحال كيفاش غيدير التعميل. غيدير ليميت إكس يؤول بلس لانفيني تاع إكس أو كاري عامل. دابا في هاد الحالة غيبغي يعمل إكس أو كاري 5 إكس كاينة بوحدها بالسكينة غنقسم على إكس أو كاري. إكس مقسوم على إكس أو كاري شحال؟ هي 1 على إكس، لحقاش إكس اختزات مع إكس زائد 1 على إكس أو كاري على إكس. تا أنا خصني نعمل في إكس. علاش؟ باش نختزل. نتا إمتى كتختزل؟ كتختزل في الضرب، ملي يكون عندك ضرب وقسمة. عامل لي 1 زائد 2 على إكس. إكس أو كاري غتشطب مع إكس غتبقى ليميت إكس يؤول بلس لانفيني 1 زائد جوج على إكس. هاي فوق غنعمل إكس غتبقى إكس، لحقاش إكس كاري هي إكس إكس. إكس الأولى غتشطب مع إكس الثانية. شوف إكس أو كاري هي إكس إكس، هاد إكس هادي غتختزل مع هاد إكس غتبقى إكس اللي هي عامل 5 زائد 1 على إكس زائد 1 على إكس كاري. عندي هاد 1 على إكس كاري شحال؟ زيرو. هادي زيرو هادي زيرو بلس لانفيني. شوف هادي زيرو هادي زيرو، 5 زائد زيرو هي 5 بلس لانفيني هي بلس لانفيني. 1 زائد زيرو زيرو بلس لانفيني على 1 هي بلس لانفيني. غدا تعوضو. متفقين في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز النهاية رقم 50. مساحة السبورة. دابا النهاية رقم 50 اش كتقول؟ ليميت إكس يؤول بلس لانفيني تاع تصنتو هاي تاع 7 إكس كاري على بلاتي على 3 إكس كاري ناقص 100 إكس ناقص 3 ناقص 7 إكس. هنا بلاتي هنا سمحولي كاين جوج إكس كاري عاطينا هما في الورقة جوج إكس كاري النهاية رقم 50
ناقص 7 إكس زائد 3. كاين أستاذنا اش غيقول؟ عندي دالة جذرية على دالة جذرية، عندي إكس يقول بلس لافيني، غناخد أكبر أس على أكبر أس، يعني ليميت في إكس كاري على 3 إكس كاري، هادي كتساويش على 3، غتختلف إكس كاري مع إكس كاري لما إكس يقول بلس لافيني. كاين شي أستاذ آخر غيبغي يعمل، غيدير ليميت إكس يقول بلس لافيني، غيبغي يعمل فوق إكس أس 2، هاي إكس أس 2 عامل جوج، هاد 7 إكس مكاين حتى إكس أس 2، غنقسم هاد 6 على إكس أس 2، غتولي ناقص 7 إكس على إكس أس 2. إكس غتشطب مع إكس أس 2، يعني غتبقى 7 على إكس. علاش؟ لحقاش إكس على إكس أس 2 راه هي إكس على إكس في إكس، هاد إكس اش مضروبة؟ راه في واحد، إكس ملي تشطب مع إكس غتبقى 1 على إكس، ولكن الواحد في 7 راه هي 7 زائد 3 على إكس كاري. علاش؟ لحقاش 3 كاينة بوحدها مسكينة. هنا تهنا إكس كاري عامل 3 ناقص 8 إكس على إكس كاري، نفس القضية غتبقى 8 على إكس ناقص 3 على إكس كاري. دابا إكس كاري غتشطب مع إكس كاري، هادي شحال؟ زيرو، هادي زيرو، هادي زيرو وهادي زيرو، هي غتبقى جي على 3. هاي متفقين ولا لا؟ متفقين.